ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل عام وانتم بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض الكنافه الترند. عايزه اقول لكم ان الكنافه دي بتتباع بره بسعر خزعبلي. هعملها لكم النهارده ان شاء الله باقل تكاليف وبطريقه سهله جدا وبسيطه. ده اهم شيء، يعني ان هي تكون بطريقه سهله جدا وبسيطه. هتلاقوا الطريقه ديت فيها تكاتي وافتكاساتي انا، بس يعني انا اللي هبقى عامله لكم بالطريقه ديت فقط. بطريقة سهلة جدا وبسيطة، وبديل فيها بديل كمان للي هي كريمة الباستري، بدل ما تعمليها في البيت او بدل ما تجيبيها بودر. فهقول لكم على حاجة سهلة جدا وبسيطة وموجودة في كل بيت يعني. اهم حاجة دلوقتي احنا هنعملها، هنجيب الكنافة. انا شايلاها في الفريزر وبطلعها فوقها كده، سهلة جدا وبسيطة. طبعا لو انت هتجيبيها فريش هتضطري ان انت تقطعيها بالمقص او هتحطيها في الكبة عشان تبقى معاكي كده ناعمة زي ما انت شايفاها. انا كسرتها كده واتفركت معايا، وبعد كده حطيت عندي نص كوبايه من السمنه على نص كيلو كنافه. هي الفكره دي جميله جدا، مبتاخدش معاكي سمنه كتير. هفركها كده واخلي السمنه كلها تدخل في قلب الكنافه، وبعد كده هسويها في قلب الصينيه وادخلها عندي الفرن. مش حابه تعملي الخطوه ديت وحابه ان انت تقلبيها على البوتاجاز، انا عملتها معاكم قبل كده في السنوات اللي فاتت. بنقلب الكنافه على البوتاجاز ما فيهاش اي مشكله، بس الفكره ديت سهله جدا، اسهل من اللي هي بنقلبها على البوتاجاز يعني. فدي بتبقى سهله جدا وما بتبقيش واقفه جنبها يعني، وكل شويه ايديكي فيها. لكن على البوتاجاز عايزه ايديكي فيها باستمرار عشان عشان انا كده كلها تاخد بسويها لون عشان زي كلها بعض، تاخد لون زي بعضها، وهشقر عليها من وقت للتاني. تاني بقى حاجة عندي، هجهز الكريمة بتاعتي. جبت عندي نص لتر من الحليب او اللبن. لو مش متوفر عندك لبن تقدري تستخدمي لكل كوباية مية معلقتين كبار من اللبن البودرة. وحطيت عندي بقى هنا على نص لتر الحليب 3 معالق كبار من كريم الكاستر او بودرة الكاستر، هي اسمها بودرة كاستر. هتلاقيها موجودة عندك في السوبر ماركت، بتبقى موجودة في اي مكان قريب منك يعني، مش بتنزلي لها هايبر ولا اي حاجة. وحطيت عندي معلقتين كبار كده من السكر الحبيبات، وهبتدي اقلب فيهم. طبعا لسه ما سخنوش يعني، هما كده لسه على البارد. وبعد كده هرفعها عندي على البوتاجاز زي ما انتوا شايفينه، وايديا فيها تقليب مستمر. انا ما سبتهاش خالص عشان ما تكتلش ولا تخرز مني. هنا القوام هيبقى تقيل طبعا عشان انا حاطه 3 معالق بودره كاستر. عشان انا محتاجه الكريمه بتاعتي تقيله، عشان لسه هعمل لها خطوه تانية. بصوا هنا لازم اتاكد ان هي بتغلي عشان النشا اللي في كريمه الكاستر تستوي معايا، وطعمها ما يبقاش باين كده في قلب الاكل. بصوا هنا القوام بوريهولكم تقيل جدا، ولسه كمان لما هتبرد هتتقل كمان. هنا بقى انا كده هعمل الكريم الشانتيه. تقدري تستبدليه بكريمه لباني، بس انا بقول لكم ايه، هنعملها اقتصاديه. جبت عندي معلقتين كبار من السكر وحطيت عليها كوبايه من الميه، وقلبت السكر كده ادوبه مع الميه، وبعد كده هحط عندي كوبايه من الكريم الشانتيه. انا الكريمه اللي مستخدماها هنا ريتش المتحده. عايزه اقول لكم طعمها بيبقى حلو جدا وغني. لو انت حابه تحطي بدل الميه دي لبن مفيش مشكله، اللي انت حباه، بس انا برضو بقول لكم احنا عاملينها اقتصاديه. خففت عندي الكريمه شويه كده عشان لسه هنحط عليها اصلا الكريمه الكاستر هتبقى تقيله. هنا بقى جبنا الكنافه زي ما انتوا شفتوا كده كلها خدت لون زي بعضها بس من على الوش، فمحتاجه ان انا اقلب فيها تقليبه كده وابتدي ان انا ادخلها الفرن تاني. عايزه اقول لكم دي اسهل طريقه تحمري بيها الكنافه. هنا كده بعد ما خدت لون تاني هدخلها برضو بعد ما قلبتها، دي مرحله تالتة او تانية مش فاكره انا عملتها كده كام مره، هدخلها تاني. دي كده المرحله الاخيره، بس هنا الاضاءه عندي مفتحه الضوء قوي. عايزه اقول لكم هي لونها حلو جدا. جبت عندي هنا نص كميه الكنافه. انا بصراحه فكرت ان البوله بتاعتي هتبقى صغيره ومش هتاخد النص كيلو كله، ولكن البوله بتاعتي طلعت كبيره وما شاء الله خدت نص كيلو الكنافه كلها. تقدري تعملي الكنافه ديت في مقدار في بوله صغيره وهتاخد معاكي نص الكميه. هنا بقى بحط على الكنافة بعد ما بردت. يا جماعة انا مش بحط الكنافة وهي لسه خارجة من النار كده سخنة، مش بحط عليها الشربات، خاصة الكنافة اللي احنا مقلبينها دي. انا ماليش دعوة، ما بتكلمش على الكنافة التانية اللي بتبقى لسه طالعة من الفرن اللي هي قطعة واحدة. اللي احنا محمرينها ما بنحطش عليها الشربات وهي سخنة عشان هتضطر معانا. دي احنا عايزينها مقرمشة، فبنحط عليها الشربات بعد ما تبرد. حطيت عندي شربات تقيل مع شربات خفيف، انا عدلت كده المعادلة بتاعتي. لكن الشربات انت لو هتعمليه في البيت هتحطي شربات تقيل بتاع الكنافة
اللي هو مقدار الميه قد السكر مرتين. يعني احنا هنحط هنا 3 كوبايات من الميه، يبقى نحط كوبايه سوري 3 كوبايات من السكر، يبقى نحط كوبايه ونص من الميه. هبتدي احطها كده واضغط كويس، يا رب بس ما تكونوش تهتوا معايا. هبتدي كده اضغطها وابتدي ان انا افرد. لقيتها اصلا ما شاء الله البوله كبيره وخدت معايا الكميه اللي انا عملتها. فهعمل بقى برضو على بقيه كميه الكنافه، احط عندي عليها شربات. جبت عندي بقى كده الكاستر زي ما انتوا شايفينه ما شاء الله تقل جدا، وده اللي انا كنت عايزاه، لان انا عايزه طعم الكاستر هو اللي واضح اكتر عن الكريمه. انتوا فاهمين دي؟ مش عايزه الكريمه هي اللي واضحه، لا انا عايزه طعم الكاستر هو اللي واضح. وحطيت كده عندي الكريم الشانتيه وضربتهم تاني، وبعد كده حطيت عندي قطع كده متقطعه مكعبات من الفراوله، وهبتدي ان انا اقلبها كده. بصوا هنا قوام الكريمه ما تعمليش القوام اخف من كده. لو عملتي قوام الكريمه اخف من كده لما تيجي تقلبيها مش هتبقى متماسكه معاكي، هتلاقيها بتسيب من بعضها، البوله مش هتلاقيها متماسكه. انا عايزه اقول لكم ان انا كمان هقدمها قدامكم. انا كنت كده بعملها وخلاص المغرب كان هيأذن، حطيت بقى هنا الباقي على الوش وقفلتها كده. وبعد كده هنا بعد ما فطرنا على طول، لان انا كنت بعملها زي ما بقول لكم المغرب كان هيأذن، بعد ما فطرنا على طول طلعتها من التلاجة وحطيتها كده زي ما انتوا شايفينها، اتقلبت معايا بكل سهولة. طبعا انا حاطه الاستريتش راب دوت عشان يتقلب معايا البوله بتاعتي. زي ما انتوا شايفين جميله جدا، هي اسمها مكشوفه عشان هي باينه الحشوه بتاعتها. انا هنا كنت بفكر ازينها كده بقطع من الفراوله، كان شكلها جميل جدا والله، بس مش عارفه ليه شلتها تاني. يلا ما علينا. تقدري تزينها بقطع من الفراوله، او تقدري تسيبيها كده زي ما انا سبتها، او تقدري كمان ترشي عليها مكسرات على الجزء اللي باين من فوق. عايزه اقول لكم ان كان طعمها خطير. انا كده بقطعها، كنت لسه قايمه من على الفطار وبقطعها بقى عشان نحلي. وبصوا متماسكه ازاي، انا عماله ازق فيها ومتماسكه. طبعا احنا هنا لازم احنا اللي بنعملها زي الهرم كده، لان هي مش قطعه كنافه ماسكه في بعضها، احنا اللي كابسينها بس. لكن طعم الكنافه مسكره مع الكريمه دلع، اقسم بالله في حته تانية خالص. وانا بدوق فيها كده كانت عجباني، وعماله انادي لجوزي تعالى دوقها كده. بصوا حتى هو جه دوق كده قال لي جميله طبيعتي بقى المعلقه. ما شاء الله يعني بصراحه عجبته جدا، وزي ما انتوا شايفين اهو ما شاء الله مش مبطل. لا بجد جميله جدا، لو جربتوها تعجبكم. بيقول لي هنا كانت تحفه، لو جربتوها تعجبكم، وسكرها حلو مظبوط. وتقدري ان انت تعمليها في بوله صغيره، مش لازم بوله كبيره زي كده. انا كنت عاملاها في بوله كبيره، حتى بصوا على الصينيه ما شاء الله قد ايه. تقدري تعمليها في بوله صغيره ودي كان شكل الفيديو بتاعنا النهارده. لو عجبك بقى فيديو النهارده ما تنسيش تحطي لي لايك كده، عشان اللايك هو اللي بيرفع من الفيديو، والريتش بتاعي القناه واقع، فيا ريت تحطوا لي لايك كده دعما ليا. اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامه.